وكما جرت العادة هنايا هزينا ال sac à dos ديالنا والبيكالا وحنا غاديين على مولانا، وحنا كنبيضروا بيضر بيضر على ما نوصلوا. الاخوان اللي عنده شي sac à dos ديال Glovo باغي يبيع ويتواصل معايا الله يحفظكم، محتاج شي واحد، حيت هاد جوج شكاير هادو غير قادين ليا غير هاد الساعه. اما صراحة كيديرونجيوني ديال بصح، mais نقاتلني مع الحياة وصافي، هادشي اللي عطا الله. وحنا وصلنا بعد 17 وحنا غادي نحطوا الفراشة ديالنا شبيك لبيك. وانا الفراشة عاوتاني ديما نظم السلعة مزيان باش تاتيري الناس باش تجي تشري من عندك واطلب رزقك. السلام عليكم، تحية الاخوان. المهم حنا جينا كما شفتوا معايا، جينا للسوق تترزقوا الله. صراحة شحال هادي ما جيت، mais راه كانوا مشاغل بزاف. الانسان هو اللي يجي يطلب رزقه، فهمتي؟ تجي كتطلب رزقك انت وزهرك، يقدر يسخر الله يقدر ما يسخرش، ولكن هذا هو البيع والشراء بحال كداير، مرة يسخر الله مرة ما يسخرش. تحياتي لكم، الا عجبك الفيديو ما تنساش خلينا شي تعليق، شوية المساعدة وشوية support، حيت شوية طايح شوية ال rythme مع شحال هادي ما لحنا الفيديوهات، هادشي علاش. تحياتي. شو لم الكتاب، شو لم الكتاب الحاجة كانت شوية. والصراحة بهذيك 90 راه مقاده الامور الصراحة. شحال داير هادي؟ هذيك اخويا 45 درهم، هذيك clé مزيانه، ماركة مزيانه، جبتهم d'origine على حساب déjà كنت كنستعملهم وكيضربوا ليا، هادشي علاش جبتهم مزيانين. بالنسبة للباورات ديال السارج راه هما اللي ديال امازون. السلعة ديال الكراج على راه كتكون ناقصه شوية، ديال امازون راه كتكون مليحة. هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا. وصافي الله يجعل شي بركة، غادي نجمعو ونمشيو بحالنا. الحمد لله جاب الله التيسير، بعنا شي بياسات. مع العلم واحد القضية، دابا السلعة كنجيبوها حنايا كنجيبوها غالية شوية، فهمتي؟ يعني تقدر دي معاك حتى 200 درهم من هنايا، الحمد لله على كل حال بطبيعة الحال تقدر دي معاك 200 درهم، ولكن في الرباح ديالها تقدر تربح تكون عندك واحد 40 درهم ولا 45. بارك الله يجعل شي بركة. المهم كما قلت لكم كتجي كدير السبب، كتبقى ناعس في داركم وتقول حكا هادي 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 من هنا، ما جي توكل على الله، سير تقدى شي لعيبات وجي بدا تبيع فيهم وطلب رزقك. راه كما قلت لكم راه السوق انت ورزقك، يقدر واحد النهار دير معاك 100 درهم تكون خالصة ربح ديالك، تقدر مرة ما دير معاك حتى ريال، والحمد لله. المهم دابا غنجيبوا اللعيبات. تحياتي لكم، الى هنا غينتهي هذا الفيديو هذا، والله يسخر الامور للجميع. تحياتي.